بحجة رمضان نكبر على ما هدانا بقرار الإسلام والإيمان والإيمان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الآمين صلى الله عليه وعلى آله أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد آن انتظار شهر الصبر وإصلاة يوم الفطر لهما طاعة وعمل لا تهتدل الغفلة عنها وهلال منها التلابير ما فرط من نبل هذه الأيام لئلا تركبوا فهكما قال عليه الصلاة والسلام وقال وصدق الأنصر رجل دخل عليه رمضان ثم انسلك قبل أن يغفر له ومنها أحيا ليلة العيدين وقد قال عليه الصلاة والسلام